26 11 2023 تم دحر العدو هجوم المدرعات. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. الغفلة جاتكم في بقية الفيديوهات. الله اكبر الله اكبر. واثنين صفر. الله اكبر. جاهزين. الله قدام بس قدام الموت جاي. الان هي طلقه نحن طلعناها بتكبيرة او بتسبيحه ساقها الله عز وجل بنحورهم. الله اكبر الله اكبر. الحمد لله وفقا لمشاهدات كل نقاطنا المتقدمة وكل عيوننا القاعدة في السماء، العدو الان اللي اتدمرت منه فصيلة زايد. الله اكبر. فصيلة زايد والحمد لله. فعلا للشهيد مهند قائد الموقع ده، والموقع اللي نحن الليلة جينا دمرنا به العدو ثأرا له. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الحمد لله. العربات القتالية. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الحمد لله. وبشر الشعب السوداني من العدو. والله زي ما قلنا لكم، والله الخزن دي ما شايله غير الموت، ما شايله غير الموت.